Alors, مرحبا بكم في زد كلاس روم. هنا باش نشوفوا les propriétés généralement تاع une fonction logarithmique والاكسبوننسيال، وزادا باش نشوفوا ان شاء الله مع بعضنا حتى les fonctions géométriques و quelques remarques. Alors باش نبداو اول حاجه بالفونكسيون لوغاريتميك نيبيريان. اول remarque نقولها انه فما فرق ما بين اللوغاريتميك نيبيريان واللوغاريتميك، هذايا تتسمى لوغ ديسيمال. جينيرالمون احنا ديما نكتبوا لوغ نكتبوا فيها كيف هكا، مي هذه راهي سي لا لوغ ديسيمال، مي احنا نقصدوا بها هي اللوغ نيبيريان. باهي كان انت توا قاعد بحذا كالكولاتريس والا اجبد التليفون نتاعك، ادخل الكالكولاتريس جرب اعمل الان دو ومن بعد شوف اللوغ تتلقاها لوغ دو تشوف الديفيرونس. راه ثم فرق ما بين اللوغاريتميك نيبيريان هذه واللوغاريتميك ديسيمال. احنا جينيرالمون ديما نقراو باللوغ نيبيريان. دونك لي بروبريتي نتاع اللوغاريتميك نيبيريان هانتو شوفوهم مع بعضنا. دونك عندنا القاعدة تقول لي اللوغاريتميك نيبيريان دو A فوا B هي اللوغاريتميك نيبيريان دو A بلس لا لوغاريتميك نيبيريان دو B، خاطر اللوغاريتميك نيبيريان هو الوحيد الكفيل انه برودوي ينجم يردهولك سوم كيما قاعدين نلاحظ. باهي عندنا اللوغاريتميك نيبيريان دو A سور B هي اللوغاريتميك دو A moins logarithmique de B. كيف parmi les propriétés نتاع logarithmique népérienne, logarithmique de x à la puissance a هي a à la fois نهبط ال a اللوطة، donc a fois logarithmique népérienne de x. آخر حاجة نشوفوها logarithmique népérienne de 1 sur x هي moins logarithmique népérienne de x. Voilà. علاش هنا؟ خاطر 1 sur x كيفاش نجم نكتبها autrement؟ هي x à la puissance moins 1. donc هبط انت كل moins 1 هذيك مضغوطة تولي لي moins log de x. حاجة أخرى، domaine définition تاع logarithmique népérien toujours il appartenant à l'intervalle ouvert 0 plus l'infini، وإلا بلغة أخرى هي r étoile plus. باهي نشوفوا كيف بعد البروبريتي نشوفوا كيفاش نعملوا كي تبدا عندي فونكسيون باش نديريفي، نشوف الديريفي بارابور اللوغاريتميك شنيا. باهي عندنا الالين دو اي الديريفي نتاعها هو نديريفي هاك الاي لهنا سور اي. ناخذ اكزومبل صغير، مثلا يقول لي لوغ دو 2 اكس سوا ديزون شنو الديريفي نتاعها؟ فوالا اكوات ايغال هي ناخذ ال 2 اكس هنا نحطها اونتر بارونتيز وباش نديريفيه من بعد على الاكس، فوالا هكا، ومن اللوطة نكتب هذه الديريفي فوالا سور 2 اكس. دونك باش نديريفي قلنا نفيكسي الفاريابل باش نديريفي عليه الاكس ونكتب اللاصق فيه، دونك اكوات ايغال هي 2 sur 2 اكس، دونك 2 sur 2 اكس كيت ايغال 1 sur x، خاطر نجم جو بو سامبليفي هذه 2 من فوق و 2 من اللوطة تقعد لي 1 sur x. باهي توا الديريفي دو لوغ دو 1 sur i الكل لوغاريتميك نيبيريان دو 1 sur i. كالعادة نهز ال 1 sur i ونديريفيه بارابور على u sur 1 sur i لهنا باش تسحق ال f sur g. دونك كان نسيت ولا ما تعرفش ال f sur g تشوف ليبيزود اللي قبل هذه تلقى كيفاش نديريفيو f sur g. دونك عندي زيادة اللوغاريتميك دو u بلس اي كونستون بلس كونستون r. خذيت انا مثلا هنا a هي ديريفي دو u بلس 1 sur u بلس 1. لهنا باش ديريفي تفيكسي ال u وتشوف شنو لاصق فيها، سوا ديزون كان فيها فاكتور اخر. الان هنا يولي كونستون ديريفي نتاعو باش تكون، ولا اي كونستون باش تكون كونستون، فوالا ديريفي دون كونستون توجور ايغال ا 0. عندنا اخر حاجه اللوغاريتميك نيبيريان دو اي على بويسونس ا باش تهبط انت الا الساعه اللوطه، دونك تولي لي ا فوا لوغاريتميك دو اي. الديريفي نتاعي شنو؟ ما تنساش شكل ا اللي هبطها خاطر ولات فاكتور مضروبه فيها، دونك فوا ديريفي دو اي سور اي. هكا كملنا اللوغاريتميك نيبيريان. تعداو تو ليكسبونونسيال مثلا هنا خديت ليكسبونونسيال دو اي. دونك الدومين ديفينيسيون تاع ليكسبونونسيال توجور سير ار. دونك نجم نلقى اني اكسبونونسيال دو 3 كيما نجم نلقى اكسبونونسيال دو 0 كيما نجم نلقى اكسبونونسيال دو موان 5 انسي دو سويت، توجور ديفيني سير ار هذاك الدومين ديفينيسيون. باهي الديريفي بارابور l'exponentiel
اكسبوننسيال دو اي سوا ديزون هي نهبطك الاي اللوطة ونديريفي عليها فوا ليكسبوننسيال دو اي. ناخذ اكزومبل مثلا قال لي ديريفي دو 2 اكس، باش نديريفي بارابور اكس هكا ولا. دونك اكواتيغال هي نهبط لك 2 اكس اللوطة ونحطها ونشرشي الديريفي نتاعها فوا فوالا فوا ليكسبوننسيال دو 2 اكس. دونك لهنا شنو ديريفي بارابور 2 اكس بارابور اكس، لهنا كالعادة نفيكسي الاكس ونكتب اللاصق فيه، دونك باش تجيني 2 فوا اكسبوننسيال 2 اكس فوالا. باهي بارفوا تجيني فونكسيون f fois g مثلا a quel que soit a c'est un constant a fois u fois exponentielle de e. الديريفي نتاعها هنا باش تابليكي الديريفي دو f fois g لو تو بريم. هذا كيف اللي ما عرفش ال f fois g الديريفي نتاعها يرجع للابيزود اللي قبل هذه تشوف كيفاش خدمنا la dérivée de f fois g prime. Alors parmi les propriétés نتاع l'exposant عندنا l'exposant de a plus b هي exposant de a fois exposant de b. On a l'exponentielle de a sur b égale l'exponentielle de a moins b. On a l'exponentielle, soi-disant, exponentielle de x, par exemple, x avec à la puissance a, le tout à la puissance b. est égal exponentielle de x de a fois b. b. حالة خاصة la logarithmique népérienne de exponentielle de x par exemple égale à x. شمعناه؟ مثلا ناخذ exemple اخر logarithmique népérienne d'exponentielle de 2 égale à 2. علاش؟ خاطر logarithmique népérienne ينحي l'exponentielle. donc log ولا logarithmique népérienne d'exponentielle de 3 égale à 3. باهي حالة أخرى عندنا كي تبدا فونكسيون à deux variables وتجيك parfois هكا x à la puissance y. باش تلوج انت على الديريفي بارابور x باش تلقاها سهلة برشا هنا باش تهبط الجريك ومن بعد تعمل x على puissance y moins 1. مي كي باش تلوج انت على الديريفي بارابور جريك الجريك هنا في puissance دونك ماكش مستحيل باش تنجم تطلعها. دونك فما écriture أخرى تعوض هذه x على puissance y هي exponentielle y log de x. دونك لهنا تنجم تخدم الديريفي tout simplement بارابور جريك والا بارابور x. داكوردو الو فوالا نكملو توا سيدي مع الراسين. خليوها هذه البارتي هذه خليوها نكملو مع الراسين اون فونكسيون جيومتريك. دونك لا راسين دو اكس توجور اول حاجه خلينا نبداو بالدومين ديفينيسيون. الدومين ديفينيسيون تاع اي حاجه تحت الراسين توجور هي الزيرو فيرمي بلوس لانفيني. اش معناتها زيرو فيرمي؟ يعني حتى الزيرو نجم نلقاه سيتادير نجم نلقى راسين دو زيرو كي تيغال زيرو. دونك elle est définie sur R plus. باهي بون في الراسين اللي عنده مشكلة مع الراسين سوا ديزون جاتك انت راسين دو اكس ولا راسين دو فونكسيون تنجم تو سامبلومون تنحي الراسين من بعد تحط على بويسونس ان دومي. اش معناه؟ يعني راسين دو مثلا راسين دو 2 اكس خويا انت عندك مشكلة مع الديريفي في الراسين هاكوا تيقال هذه هي 2 اكس على بويسونس لو تو على بويسونس ان دومي. خاطر ان دومي تنحي الراسين بويسونس ان دومي تنحي الراسين فوالا. والا الناس اللي سون اليز افيك الراسين لا ديريفي دو اكس هنا لا ديريفي دو راسين دو اكس بارابور ا اكس ناخد الاكس نديريفيها سور دو راسين دو اكس. داكوردو باهي باش نكمل لي بروبريتي هذوما قلناهم في لي زاني دو باز وتسحقوهم برشا سيرتو في البريمير اني ودوزيام اني وحتى في الماستر ainsi de suite. دونك عندنا ال A qui تبدا à la puissance n fois A à la puissance m هي A à la puissance n plus m. A à la puissance n le tout à la puissance m هي A à la puissance n fois m. عندنا A qui تبدا à la puissance n sur A à la puissance m هي A à la puissance n moins m. عندنا qui تبدا A sur B à la puissance n هي A à la puissance n sur B à la puissance n. عندنا 1 sur A à la puissance n نجم نطلعها الفوق تولي لي A à la puissance moins n. وعندنا آخر حاجة A à la puissance 0 toujours égal à 1 كيف لهنا بكري في l'exponentiel كي تبدا exponentielle de 0 زاد égal à 1.
ميرسي اللي تبعتوني في الابيزود هذه الثانية. سون هذه واللي قبلها سون دوز ابيزود مطلوبين برشا، اللي تدونات يستحقوهم برشا، كيف سوا في البريمير اني، في الدوزيام اني، في التروازيام، في الماستر، كيف كيف. دونك تستحقوهم برشا، لذا ننصحكم تبارتاجيو لو ماكسيموم لي دوز ابيزود هذوما. كان عجبتكم الابيزود ما تنساوش تلايكيوها، ما تنساوش زاد كيف كيف تنزلوا على لابوني باش تشوفوا اي حاجه جديده في زاد كلاس روم. وكان فما اي كومنتير نيزيتي با تكتبوه تحت الفيديو هذه، والا على الباج فيسبوك، والا في الانستغرام زاد كلاس روم. الى اللقاء وبالتوفيق.